السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اليوم جبت لكم محبوبه الجماهير. شوفوا شوفوا كيفاش جات، خيوط خيوط تهبل. هذيك زروديه زبدة ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. على بالي بلي كامل تحبوها وكامل تعرفوا ديروها، mais فيها astuce اليوم رايحة تخلي لكم المرقه تاعكم صفيفره الله الله، يعني شهية وتخليها خاثره وبنينه. يلا في طنجره درنا مغرف تاع زبدة وشوية تاع الزيت، نحطوا الدجاج تاعنا يتقلى، اللي عنده اللحم ولا دجاج ولا les carcasses ولا واش عندك، المهم تبنني la sauce تاعك. حطيت هنايا الطرف تاع الدجاج تاعي يتقلى، بعد ما طلق البنه تاعو درت حبه تاع بصل متوسطه ذوبتها مليح، خليتها ذابت يعني تكرملت، زدت لها الملح كما راكم تشوفوا، عفوا درت الملح ومن بعد ذاب لي البصل، دائما انا ندير الملح في الاول. زدت هنايا هذه l'astuce اللي راح نقول لكم عليها، اللي هي حبه تاع لفت سكرفجوها في الرقيق ولا ربيوها في الرقيق، رايحة تخلي المرقه تاعكم خاثره وبنينه. واش نقول لكم، هنا مغرفه صغيرة تاع كركم، مغرفه صغيرة تاع حرور، فلفل اسود، انا هذا واش ندير مع الملح. بعد ما تقلوا لي مليح زدت les carottes تاوعي، وزدت هنا كمشه تاع حميصه كما راكم تشوفوا، ونمرقوا بالماء السخون ونخليه يطيب في غرضه. هنايا ال courgette بعد ما تغلى لي la sauce تاعي نديرها، نولو نروحو للرشته تاعنا. عندي هنايا paquet تاع رشته تاع 900 غرام درتها كامل، كاع اذا زيدت لي حنفطر بيها ولا نتعشى بيها ولا هي بنينه. شفتوا الرشته كي تبقى زيت بنان، هنا رشوها بالزيت كيما عندي انا، كيما راني ندير انايا، ولا ديروا ربع كاس تاع الزيت هكذاك، واحد الربع كاس تاع الزيت. انا هذه هي الطريقة تاعي، في الاول ما نديرلها لا ما لا والو، غير الزيت وبس. ومن بعد ما يغلي لي الماء تاعي، بعد ما يغلي الماء تاعي، parce que انا درت قدره وحدها، كسكاس والماء، يعني رشته تغلي تفور وحدها، و la sauce طيبتها وحدها باش ما نديرونجيش وما نخافش الاخرين يطيبوا لي ويخسروا لي. هنايا راهي غلات la sauce تاعي، رميت ال courgette تاعي كما راكم تشوفوا، ومن بعد هنايا راني درتها تفور بعد ما غلى لي هذاك الماء. بعد ما فارت، شوفوا بعد ما فارت لي يعني زدت هنايا كاس تاع الماء، كاس تاع الماء parce que درت 900 غرام وشوية تاع الملح بلا ما ننساو الملح باش ما تجيناش مسوسه. ومن بعد هنايا الفوره ال deuxième، الفوره الاولى عفوا غلطت. شوفوا هنايا كي درت لها هذاك الكاس تاع الماء والملح، راني نفتح فيها نفتح فيها نفتح فيها، ومن بعد زدت لها شوية تاع الزيت، شوية قطرات، يعني كاع اذا يعني زلقت يدك في الماء مش حتعجن معاك، زيد لها شوية تاع الزيت كما راكم تشوفوا. شوفوا كيش راني نفتح فيها خيوط خيوط، ومن بعد هذيك ومن بعد نرجعها تفور الفوره ال deuxième كما راكم تشوفوا. هنا المرقه تاعي راهي طابت، راني حنطفي عليها. شوفوا جاتني خاثره واحد الريحة، واش نقول لكم تهبل تهبل، يعني تشهيك وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. هنا بعد ما فارت لي الرشته تاعي للمرة الاخيرة، المرة الثانية انا فورها deux fois برك. شوفوا هنايا بعد ما فارت لي راهي، شوفوا طرات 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 طرات، رجعت هايلة وما تعجنتش، بقات هكذاك خيوط خيوط كما راكم تشوفوا. افتحوا بالفرشيطه، انا كانت قدامي المغرف قعدت نفتح فيها بالمغرف، وفي الاخير زدت لها مغرف تاع زبدة. وهنايا في صحن التقديم جات ما شاء الله، شوفوا بنينه، سقيت لها كامل la sauce تاعها، وراك كيما راكم تشوفوا. يعني الديكور يبقى ليكم، واش حبيتوا ديروا، حبيتوا ديروا بطاطا، حبيتوا ديروا لفت يعني تشبحوا، حبيتوا كيما انا درتها simple غير بال courgette وزروديه واش كان عندي في الدار. ما تنساوش البنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ما تنساوش ديروا لي abonner و j'aime la vidéo، نتلاقاو في فيديو اخر.